الدواء ولا يمشي ليا شي حاجة من الحانوت، الغالب الله انا ما قادرش. ولا كتلقى انسان مسن ولا شي حاجة، طبعا ما يكونش شي خطر على هذاك الوليد اللي غادي، ما يكونش قطع الشانطي، ما تكونش الشتا، ما تكونش الشمس حارة، فهمتي؟ اي نعم انا متفقه معك ان كاين شي عناصر تيكونوا شوية انتهازيين وباسلين، لا ما كاينش من هذا الشيء. انسان مريض اولا مثلا المراة راه شي حاجة في الكوزينة فوق البوطه ولا الفران شاعل عندها، ما قادر ما عندهاش كي دير تمشي تقضي هذيك الحاجة ولا تجيب هذيك الحاجة، وكتطلب مثلا نقولوا حنايا المراة الله يخليك شي واحد في الوليدات يمشي يجيب لي هاد الحاجة من الحانوت، كتقول لها ما كاينش، هو راه كاين وكيسمع فمو كتكذب، تقول لها ما كاينش، وكتمشي كتسد الباب كتقول لها الولادي تسخروك، واش ولادين السخارين ديالك؟ اييه هما اللي تيقول ليه با ولا مو كتجيب ليه هذا ما كيبغيش، واش انا السخار ديالك؟ عرفتي علاش؟ هاد نتوما الوالدين النهار الاول زرعتوا في ولادكم الانانية وحب الذات.